j'espère que vous allez bien. صحة فطوركم. J'espère que راكم ملاح. Donc في هاد la vidéo جيت نوريلكم les méthodes اللي انا نوتيليزيهم و les appareils اللي نوتيليزيهم باش نحي les poils ma routine épilation. J'espère que راح نفيدكم parce que انا utilisé كامل les méthodes à part le laser اللي مازال ملحقتلوش. Donc راح نفهمكم très bien على كامل كيفاش نوتيليزيوهم et tout. Mais وشنو avant l'utilisation تاع n'importe quelle cire لازم ديروا غاماج للكور تاعكم. انا الغاماج اللي نديرو هو بالقهوه والسكر وزيت زيتون. نفخوتي بيان لابو تاعي ميم سي مور اللي تنحيو بجوغ بلا ميثود تاع الكاسه يدو ما تكفيش باش تنحيو الخلايا الميته اللي راهم تحت الجلد. باسكو مور ليبيلاسيون واش راح دير مور اللي تنحي لكم هذاك الشعر قادره تخرج لكم هذاك اللحب اللي يجي تحت الجلد. دونك بوغ ايفيتي هذاك ليفي وهذوك لي بوتون لازم نديرو غاماج قبل لابليكاسيون تاع لاسير بان جور ولا دو جور. فوالا ماشي لو ميم جور، ماشي النهار اللي راح نديرو فيه تكونوا دوشتو فيه، نو لازم نهار قبل ولا يومين من قبل. دونك نخليكم على فيديو اي جيسبر كو راح تعجبكم. ما تنساوش تابونيو على شان وتخليو لي جيم. فوالا بروميير ميثود اللي نبداو بها واللي براسك كامل نعرفوها هي كريم ديبيلاتوار. pour la crème dépilatoire عندي هادية تاع فيت. elle est pour peau sensible ومخدومة بلي زويل. ça veut dire t'hydrater la peau en même temps تنحي les poils. هادية تابليكيوها à l'aide d'une spatule جمعها تابليكيوها في لابو تاعكم وتخليوها environ 5 minutes. après تنحيو بهذيك بلا ميم spatule اللي تجي معاها تنحيو هذيك لا ماتيير وخلاص تلقاو لي بوال راحوا لكم. مي وشنو لي انكونفينيون تاعها سي كو تعاود تنوض لكم لي بوال دو جور يعاود ينوض لكم لي بوال ينوضوا جور ينوضوك شغل هكا يشوك جور يديرونجيو. دونك اني با براتيك اون بليس اذا نحيتو بها في لي زيسال ولا ترجعهم لكم مارون جور لا كولور تاعهم الفغي تنقص وتروح كامل جور تولي لا كولور تولي عيانه ويوليو ماشي ملاح. مع الوقت لابو تاعكم تتخسر وما توليش مليحه وتروح لا كولور هذيك تكون بلونش اللي تكونوا بها كيما تكونوا قبل ما تيبيليو كامل. هذا نكونسييكم به كي تكونوا زعما مزروبين لازم تنحيو لي بوال وعندكم ولا عندكم جوغ اون سورتي هكا لازم تخرجوا ويتو ما تقدروش تستناو لي بوال تاعكم كيما بلاصير ما تقدروش تستناهم شحال حتى ينوضوا ويتو. دونك تيبيليو فيت في وتخرجوا. هادي وي سافو الكو بالخف فيت في انا نقولكم 4 مينوت ولا ميم با 5 مينوت 4 مينوت وخلاص وتنحيوها تكون نحت لكم كامل لي بوال سوبر بيان. En plus la peau ما داتليش انا الرجي منها ولا sachant que عندي une peau hyper sensible mais ما داتلي حتى حاجه donc je la valide. Ensuite الحاجه الدوزيام اللي نكونسييكم بها هي l'appareil chauffe-cire. هي تجي هكايا اسمها برو واكس ولا كاين دي زوتر مارك مي هذه هي اللي معروفه بيان هنا في الجزائر. تجي هنايا تحطوا لا ماتيير تاعكم وتزيدوا لها كامل حتى الماكس وتخليوها تشوفي لكم لاسير تاعكم دوبها كامل. لاسير اللي نبروبوزيها لكم لي بيرل دو سير اللي نبروبوزيهم لكم اللي يولموا مع هاد لاباراي شوف سير سي لي بيرل دو سير تاع ستاربيل. حاجه اللي مليحه فيها هاد لاسير سي كو ال نو سو كاس با. معناتها كي تذوبوها وتابليكيو في لابو تاعكم كي تجيو تنحيو ما تكسرش باسكو كاين دي زوتر سير شريتهم غير نجي نحيهم يتكسروا. الوغ انا جو بريفير اوليو لي توجعنا اون فوا بور توت خلي اللي تقعد غير توجع فينا تابليكيو تعاودو انا نحب اون فوا بور توت وانا تهنيت من لاسير هذيك وتنحي لي كامل لي بوال ضربه واحده. دونك هذه في هذا لو بوين لقيتها بلي مليحه. elle est ultra élastique. شوفوا هي كي ان سكاس با معناتها elle est élastique كي تجبدوها تتجبد مع ريدكم جور ما تقعدش تحيي فيكم. en plus elle est pour peau hyper sensible. ما تنوض لكمش الحب مور اللي تنحيوها
ما ديرلكمش جار ما عباليش كاين اللي يديروا لكم حب تحت الجلد ما يبانش، ما ديروش. دونك جو لا تروف هايله. موفا نشري هاد الغاز. كاين هاد الغاز مليحه لي زون انتيم لي زيسيل لا زون انتيم اي تو الي جوست مانيفيك. كاين ابري نوار كاين البلو كاين بزاف هما لي كولور، مي انا جو بريفير الغاز ولا البلو. فوالا. قبل ما نابليكيو هاد العصير لازم نشفو البلاصه اللي رايحين نديرو فيها. نوتيليزيو الطالك تنشفو تري بيان البلاصه هذيك. ابري تروحو تابليكيو لاسير تاعكم على دون سباتول هكايا تابليكيو بها تو دوسمون تنشف في ميم با 10 سكوند. ابري تنحيو مولي تنحيو سيو كشغل هكا تخبطو تابوتيو هكا بيدكم على لا زون اللي نحيتو فيها. ابري كي تكملو كامل ليبيلاسيون تاعكم كاين هادي لويل دو فازلين. ابري ايبيلاسيون هاد لويل دو فازلين تابليكيوها في بلاصه اللي ايبيليتو فيها باش تنقص لكم نمو الشعر، ما ينوضلكمش بالخف لي بوال، ما ينوضوش بالخف. تيدغاتي هذيك لابو باسكو مولي نحيو سي بيان سور لابو تاعكم راح جوغ تتخسر شويه، ماشي راح تكون بيان، تكون كرم تنضر كي تنحيو لها ديريكتومون لي بوال. دونك هذه تعاود ترجعها كيما كانت، تيدغاتيها تمد اون دوسور هايله وريحتها شابه. دونك انا هادي نشوف كو لازم نديروها ابري ليبيلاسيون. اون بليس ميم كي تيبيليو يقعد لكم شويه هكايا لاسير شويه كشغل تلصق لابو تاعكم، هادي تنحيها لكم تمتا. دونك فوالا. هاد ليبيلاتور هاد ماشي ايبيلاتور، هاد شوبسير تقدروا توتيليزيوه لكامل لو كور ابار لو فيزاج بيان سور. تقدروا توتيليزيوه لكامل الكور. مي وشنو انا في لي جامب تاعي ولا بغا تاعي تقلقني شغل ما نقدرش نقعد باسكو هذه تندار شغل في اون زون صغيره وتنحيو، تقلقني كي نقعد غير ندير غير نحي. الوغ رحت اون ميثود اخرى تاع ليبيلاسيون. دونك شريت هاد ليبيلاتور دخلولو دي كارتوش تاع العصير هنايا هكايا دخلوهم له. فوالا. ابري تسخنوه تبقطوه هنايا كاين تجي معاه ان تروك تخليوه يسخن دوب تشوفوه هنايا بلي دابت. ابري تحكمو هكايا فوق لابو تاعكم هكا تابليكيو في لو سونس تاع اللي تنوض فيه لي بوال. ابري قبل ما تنشف تروحوا ديريكتومون تلصقوا هادوما لي باتش هادوما لي باتش اون تيسو هكايا تابليكيوها فوق هذيك البلاصه اللي درتو فيها العصير. تمسحوا تابوتيو بيان هذيك لابو تاعكم هكايا باش تلصق بيان هاد لو باتش ولا شي طرم لي بوند. فوالا ابري تنحيو كي تنحيو ديريكتومون يروحوا لكم كامل لي بوال. الي براتيك جو لا تروف سوبر براتيك سورتو لي جامب باسكو انا لي جامب تاعي يقلقوني في ليبيلاسيون. دونك هاديا جو لا فاليد. مي وشنو لازم تكونوا درتو غاماج قبل ما تابليكيو بنهار باش تيفيتيو باش ما ينوضلكمش هذاك الحب اللي تحت الجلد. وهادوما لي كارتوش اللي يجيو فيها اللي تعمروا بها. انا نشري تاع ميم، سينون كاين تاع ستاربيل تانيك جامي سيتهم لقيتهمش يتباعوا. دونك فوالا هادو هما لي ميثود اللي نوتيليزيهم بور لو كور تاعي. الفيزاج انا ما نيبيليش et voilà. J'espère que cette vidéo vous aura plu et je vous retrouve dans une prochaine vidéo inchallah. Bye bye.